في اي لحظة هتطلع موبايلك وهتعمل انلوك، السكوتر الزونتس هيفتح ويديلك الاضاءة الترحيبية. ولو انت ماشي او مش عايزه خلاص، نفس الزرار تقدر تقفله وتمشي. ولو جيت من غير مفتاح ضغطت على زرار التشغيل هيظهر لك شاشة 10 بوصة هنا بترحب بيك بانيميشن قوي جدا من شركة زونتس، عشان تقول لك انك دلوقتي عملت انلوك للهورس باور والتكنولوجيا الكبيرة اللي في سكوتر زونتس الجي 368. منها تحكم كهربائي في كل حاجة. طبعا الابليكيشن بتاع زونتس اللي ابتدينا بيه الفيديو تقدر تعمل منه حاجات كتير جدا، منها انك تربط الموبايل على الشاشة وتوصل الماب بتاعتك، وتقدر تعمل ميرور لينك انك تنقل اي حاجة هنا على الشاشة، زي انك تشغل فيديوهات يوتيوب والصوت يوصل لك عن طريق سماعة الخوذة. المودز بتاع اللينك ما بين الموبايل بيقدر يخلي لك الموبايل كده، وعندك هنا على الخرائط احنا موجودين هنا جنب بحر، ويبقى هنا عندك السرعة والار بي ام وكل العلامات اللي انت عايز تعرفها، مع طبعا الحرارة والبنزين. وكمان الكاميرات اللي موجودة هنا اللي هي ممكن تشتغل كداش كام، بتسجل لك الطريق. في ميموري 128 جيجا في الشاشة بيتسجل عليها، وانس ان هي اتملت بتحذف واحد قديم وتحط واحد جديد. وطبعا في الميرور لينك اللي هو مجرد ما انت بتدوس الزرار ده خلاص دلوقتي ظهرت الشاشة هنا. لو قلبته بالعرض وشغلت يوتيوب بيشتغل. واحد من اقوى الابليكيشنز الموجودة ما بين سكوتر وموبايل. من غير اي مفتاح تقدر تتحكم في كل الزراير اللي موجودة هنا دي. اولهم زرار السيت، تقدر تفتح الكرسي بتاعك اللي يقدر يشيل خوذتين هنا، مع منفذ طاقة هنا يو اس بي تايب سي ويو اس بي العادي. ومش هو منفذ الطاقة الوحيد، لان هيبقى عندك منفذ طاقة موجود هنا، دي الحاجات الصغيرة كاميرات او غيره. غير ان عندك هنا زرار تقدر تعمل فيه مميزات خاصة بالادفنتشر، زي انك تطفي التراكشن كنترول، او انك انت تغير المودز، او حتى تولع حاجة اسمها فوج لايت. فوج لايتس دي اللي هتلاقوها موجودة هنا. قبل ما ندخل على الشكل الخارجي خلينا نكمل المواصفات التكنولوجية اللي موجودة هنا. تانك البنزين دلوقتي بتفتحه بمجرد ما يكون البصمة معاك، مش محتاج تدخل مفتاح. يعني حرفيا هتحكم في كل التكنولوجيا اللي هنا بالموبايل بس من غير مفتاح. مفتاح ممكن يكون في جيبك البصمة وشكرا. السكوتر مزود بكاميرات أمامية وخلفية تقدر تخليك تشوف قدام، في حتى في الرؤية الليلية، ودي حاجة مفيدة جدا جدا، تخليك تقدر تشوف أحسن من عينيك. وفي كاميرا خلفية موجودة ورا هنا 170 درجة عشان تقدر توريك مساحة خلفية كبيرة والنقط العامية. خد بقى المشكلة ان الكاميرات دي حاليا في الابديت اللي عندي مش شغالة اثناء ما انت بتتحرك، ولكن قريب هيشغلوها، تبقى ممكن وانت بتتحرك تشغلها، لان في لوك بيحصل على الاوبشنز الكتير قوي بتاع الشاشة ده اول ما يبتدي العجلة تدور، علشان تخليك ما تتشتتش عن الطريق بالشاشة. وده طبعا عشان السكوتر ده تقفيل بره وبينزل لاوروبا، يعني مواضيع اوروبيه كده احنا مش عندنا، يعني ايه، هم ما عندهمش مشكله انلوك النقطه دي. فعقبال ما انت تشتري سكوتر ده هيكون في اوبشن ان انت تانلوك الكلام ده كله. اخيرا حطوا هاند بريك، تدوس هنا وتزق ده لبره بقى في هاند بريك. السكوتر مدعوم بسخانات مقابض موجود هنا، تقدر تشغلها من الزرار اللي موجود هنا. وكمان في زرار مخصوص لنظام الايكو عشان يوفر لك شويه في استهلاك البنزين. سكوتر زونتس جاي بباكج كامل في الفئه بتاعته، فئه السكوترات الادفنتشر. فجاي لك بجنوط سلك اماميه مقاس 17 والخلفيه مقاس 14، كاوتش ماركه سي اس تي، واحده من افضل الماركات. جاي لك بانجن جارد كامل على السكوتر ستوك فابريكا ببلاش، مش دافع فيه اي حاجه. جاي لك بفوج لايت تولع ليد ابيض وليد اصفر علشان لو عايز تشوف في الفوج لايت. جاي لك بتفاصيل الادفنتشر الحلوه، منها ان في مكانين طبيعيين هنا للارجل، وفي مكان هنا اضافي على مكان الراكب الخلفي عشان تقدر تقف عليه وقت الادفنتشر. جاي لك بهاند كفر موجود هنا مع سكرينه اماميه قابله للتعديل مانيوالي، لان دايما سكوترات الكهرباء ما بتحطش، دايما سكوترات الادفنتشر ما بتحطش كهرباء علشان الكهرباء بيبوظ مع الاهتزازات. من ورا هنلاقي جاكمان كبير قوي صوته حلو جدا، هبقى اسمعه لكم. السكوتر ده مش مغسول، وده مش من سكوتر يتغسل وهو بيتعمل على الريفيو، احنا طحناه يا جماعه. بص
بص خلينا نطفي التراكشن كنترول، افرك على الحتة دي. بصوا الله تاني امين. شايفين الفرق؟ السكوتر جايب LED موجود في الخلف، وفي نقطة مهمة حلوة جدا في السكوتر ده انه موجود في مصر تقفيل بره مش تقفيل مصري. وهنلاحظ كواليتي التقفيل هنا في العوازل اللي محطوطة هنا في كل مكان متقفل مظبوط بالنسبة لكل الاسلاك وبالنسبة للكواليتي كنترول، فدي حاجة كويسة ان هو تقفيل بلده زي ما بيقولوا. نيجي لأقل وأسرع حاجة ممكن تتكلم عليها في السكوتر ده، وهو المواصفات الفنية. سهلة جدا بالنسبة للمواصفات الكتير اللي احنا اتكلمنا عليها هنا. الموتور بتاعه جاي موتور 368 سي سي، بيطلع حوالي 39 حصان. طبعا تبريد مية انجكشن. الكمبريشن ريشيو بتاعه عالي فبيحتاج بنزين 95. السكوتر جاي بديسك أمامي واحد بس من الاتجاه ده، ديسك واحد خلفي، في ABS وفي تراكشن كنترول. تجربة السكوتر ده في الاوف رود مختلفة نهائيا يا جماعة. الكاوتش بتاع السكوتر حلو جدا ان هو يعني يقدر يخليك ما تتزحلقش بسهولة، والسكوتر ده يا جماعة قادر ان هو من قوته يفرك على اي سطح حتى مهما كان. لذلك التراكشن كنترول ده منجم شيطان، مش عارف ازاي يعني الصينيين يقدروا يعملوا حاجة زي كده، بس فعلا والله السكوتر نشيط. اول ما بتدوس بيفرك، ده على سطح مثلا اي سطح يعني نسبيا غير الاسفلت، لانه لو فرق على الاسفلت معناه ان الكاوتش ده زباله. حب التراب، حب اوف رود، اسطح زلقه زي البنزينات، كل الكلام ده ممكن يفرك عليه وانت سايب ايدك. فده اللي يدل على قد ايه السكوتر الباور اللي فيه مخلي تجربه الاوف رود حلوه. الكاوتش ال 17 فعلا في المطبات بيفرق. المساعدين المقلوبه بتاعه السكوتر في نظام سسبنشن تحفه، ناشف وقوي جدا، وما تحسش ان انت لما بتدخل اوف رود انك بتكسر السكوتر، لا عادي جدا. خصوصا ان السكوتر ده واحد من اكتر السكوترات ارتفاعا عن الارض، ارتفاعه 22 سم، وده ارتفاع محترم جدا يخليك عمرك ما هتحك في اي حاجه. والاحلى يا جماعه ان السكوتر ده على علي اكسبريس عليه اكسسوارات كتير جدا تدعم الادفنتشر، ما بين كفرات وحمايات من تحت وفوق. فالتجربه العامه للسكوتر حرفيا ده سكوتر ادفنتشر، مش هباله بتاعت الصين تعمل لك شكل ادفنتشر كده وهو لا ينفع ولا حاجه. ده فعلا تقدر تسافر بيه سفريه لادفنتشر، يعني عايز تروح بيه سيوه، عايز تروح بيه حته ادفنتشر، تقدر تروح ده وتعرف ان هو هيأدي معاك كويس. خصوصا ان زي ما قلت لك الجنوط السلك تتحمل الصدمات، مساعدين المقلوبه، اداء الموتور القوي، بصراحه سوبر بيرفكت. طبعا الفتره دي انا جربت في اوف رود كتير، ولكن النقطه الاساسيه ان احنا ما عندناش درون في مصر نقدر نوري لكم بيه تجربه الاوف رود او امكانيات. فيعني اعتقد نحاول نصور لكم على قد ما نقدر الحاجات اللي انتم كمصريين محتاجين او كعرب حتى محتاجين المحتوى ده بالعربي اساسيه، والحاجات المصوره اللي ممكن تشوفوها من غير ما تبقوا محتاجين كلامي تقدروا تشوفوها على اليوتيوب، او انا حاطط لكم شوتات ليها من اماكن ثانيه. التجربه بقى اون رود لو انت مسافر للطرق الطويله، انا عايز اقول لك ان السكوتر مريح جدا. شكل الكرسي، بوزيشن الثلاث اوضاع بتاعه الرجل بيدولك اداء حلو جدا، بيدولك راحه حلوه جدا مهما كان المسافه بتاعتك. انا جربته يا جماعه اسوق، انا طبعا على طريق سفر ده الايام اللي فاتت انا كل يوم بقطع 30 كيلو رايح 30 كيلو جاي، غير المسافات اللي جوه مفيش اي حاجه بالنسبه للراحه. بوزيشن الجادون حلو بيخلي ظهرك مستقيم، في تعديلات ليه كتير جدا على النت بتخلي في دعم للظهر احسن، والسكوتر واسع الاثنين حتى، يعني لو في السفر يعني 10 على 10. السكوتر حميك من الهواء من الجزء اللي تحت ده. السكرينه طبعا مش هتبقى زي السكوترات التورينج اللي هي زي الاصدار الاي من زونتس، حاميه الهواء، ممكن تعدلها عشان تحمي الهواء بشكل افضل. السيء هنا اللي احنا اتكلمنا عليه التحكم في الشاشه. التحكم في الشاشه سيء جدا، الزراير كلها شبه بعضها بنفس الاحجام، ومن كترها مخلياك اصلا بتتلخبط في الاول. بلس مسخنات المقابض مكانها تحت الزرار المارش، فبتخلي برضو انك كتير هتدوس عليهم غلط على الزرارين، خصوصا لو لابس جوانتي. عشان كده انا مش لابس جوانتي لان الدنيا لخبطه على الاخر يعني. استجابه الموتور على الاسفلت حلوه جدا. التسارع من وانت على الطريق لو عايز تاخد يعني كيرف ولا حاجه، التسارع حلو جدا جدا. طبعا السكوتر ده نتيجه مقاومته للهواء، التوب سبيد اللي انت ممكن تقدر توصل له نتكلم ممكن تمشي على 150، حلو قوي تسافر على 150 كويس قوي.
الشاشه دي من النقط المهمه ان هي واضحه الصبح، ودي حاجه حلوه جدا. الخرايط اللي فيها مش خرايط جوجل، وطبعا لان الصين متخانقه مع امريكا فمش هتديهم خرايط جوجل، فالخرايط اللي فيها حلوه بس ممشيه الحال يعني، بس ما لهاش الحاجات الابديتد بتاعه يعني الاماكن، يعني مش هينفع تكتب مول كذا يجي لك بسهوله. طبعا الهنود ما شاء الله عليهم في تي اس ملنكين مع جوجل، بس الصينيين عاملين خناقه، فتلاقيهم بيعملوا بدايل ايه يعني على قد ما يقدروا تكون اقرب لتجربه جوجل معاك. او لو عايز تشغل جوجل بقى هتعمل ميرور لينك اللي هي تعرض اللي على الموبايل على الشاشه، وتعمل بقى جي بي اس عادي من على الموبايل من على جوجل. اما استهلاك البنزين في السكوتر ده جبار يا جماعه، فعلا من السكوترات الموفره اللي زونتس عاملاها 400 سي سي. انا مشيت حوالي 500 كيلو بتفويله واحده، والتانك بتاعه 17 لتر بيدعم ده. يعني ايه في سكوتر ادفنشر؟ يعني انت عايز تسافر بيه، يعني ده اكبر تانك سكوتر 400 سي سي وانت ممكن تشوفه 17 لتر. ده بيتحط للموتوسيكلات يا جماعه زي الهورنت ال 600 سي سي 600 سي سي 4 سلندر بيحطوا له الرينج ده. فالسكوتر الرينج بتاعه طويل جدا، 500 على السبورت، ويمكن بالايكو يوصل اكتر مع قياده حذره. انما طبعا قياده الريفيو دي ما كانتش حذره ولا حاجه، ومشي 500 كيلو في التفويله. انا مبهور. انت متخيل ان انت يعني نقطه كمان ان السكوتر ده بتغير له زيت كل 4000 كيلو حسب الكتالوج، فطبعا الاستهلاك نسبه الاستهلاك بتاعه السكوتر ده منخفضه جدا، فموفر جدا في استهلاك البنزين في استهلاك الزيت. ولسه بقى موضوع التيال والكلام ده احنا مش هنعرفه. طبعا السكوتر ده وكيله ابو حوا، والتوكيلات سواء حوا او غيره ما بقدرش اتنبأ بان هي يفضلوا موجودين، هيدعموه كويس هيدعموه وحش. فانت شوف وقت الفيديو ده يعني وضعوا ايه التوكيل، وبناء عليه قيم لو ده يفيدك ولا لا. ولكن السكوتر ده موجود في اوروبا واماكن كتير لو حبيت تطلب قطع غيار دي اونلاين في وقت مثلا في اضطراب في قطع الغيار. في النهايه عايز اقول لك حاجه على السكوتر ده والتجربه دي غيرت فكري عن فكره ان الموتوسيكلات والسكوترات بقت عباره عن عجلتين بتوصلك. النهارده بقيت بتفكر في انظمه سلامه كتير بتحميك على الطريق، وانظمه رفاهيه كتير بتساعدك من شاشات وكونكت وحاجات زي كده. يتبقى بقى الكواليتي اللي الصين هتبتدي تعملها، ودي خلينا نكون متفقين ان هي عمرها ما هتكون زي اليابانيين. ولكن اللي اقدر اقوله لك ان الصين وصلت لمرحله تقدر تعتمد على السكوتر لمده 5 سنين وما يكونش يعني ايه اتبهدل على الاخر، وكل حاجه بالصيانه هتفضل يعني موجوده معاك لاطول فتره ممكنه. اتمنى الريفيو ده يكون افادكم، عرفكم كل حاجه انتوا عايزين تعرفوها عن سكوتر الجي. يا ريت تدعمونا بلايك وسبسكرايب للقناه، وتشيروا الفيديو ده لو محتاجين تعرفوه لاي حد. السلام عليكم.